ميكسوز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. دي زيدي بور لو غوتي عندي لكم وصفات لذيذه غادي تعجبكم بزاف. بقاو معايا تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للكيكات صغار بالتمر والكركاع، هاد الوصفه غادي نحتاجو 150 غرام ديال الدقيق، جوج ديال البيضات كبار، 100 غرام ديال لاكاسونات، 150 غرام ديال التمر اللي غادي نقطعوه، ما تخليوه على هذا الشكل، غادي نقيوه من ديك العليفه وغادي نقطعوه. 100 غرام ديال الكركاع اللي غادي نهرمشوه في تيرموميكس، واحد خميره ديال الحلوى، 100 غرام ديال الزيت النباتيه، 150 غرام ديال الماء فاني اللي ما عندوش ليكيد يقدر يدير ساشي، مليحه، ونص معلقه ديال القرفه، نص معلقه صغيره، اي بيان سور دي كيسات. انا استعملت هادو، نتوما استعملوا اي كيسات عندكم موجودين في الدار. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نهرمشو واحد 100 غرام ديال الكركاع، وغادي نخليو شويه بوغ لا ديكوراسيون في الاخير. غادي نخرج الميزان وغادي نوزن 100 غرام ديال الكركاع، 100 غرام. غادي ندلعو الميزان وغادي نهرمشو الكركاع 3 سكوند فيتاس 5، 3 سكوند فيتاس 5. هو هرمشنا الكركاع، غادي نديروه في شي جبيبينه ونخليوه على جنب. غادي نغسلو لو بول باش دابا ندوزو للتمر، وغادي نقطعوه على هذا الشكل. صافي انا غادي نستمر تنسالي الكميه اللي عندي 150 غرام، نعاودو نتلاقاو من بعد ما سالينا الكميه اللي عندنا. غادي نخرجوا الميزان 150 غرام ديال الماء، 150 غرام ديال الماء طاغ، وغادي نزيدو 150 غرام ديال التمر، هيدو الميزان. غادي نسيليكسيونيو 4 ديال الدقائق، فاغوما فيتاس 1. من بعد ما دازت هذيك 4 ديال الدقائق الميلون ديالنا كيولي على هذا الشكل. غادي نردوه وغادي نزيدو كاع لي زانغريديون اللي بقاو. غادي نزيدو 100 غرام ديال الزيت، الدقيق، البيض،
السكر، الخميره هذه حلوه. قبيصه د الملحه، نص معلقه ديال القرفه، وشويه ديال الفاني ليكيد. غادي نسدو لو بول وغادي نسيليكسيونيو 20 ثانيه فيتاس 4. الوغ 20 سكوند. فيتاس 4. ها هو الميلونج ديالنا كيكون على هذا الشكل. غادي نردوه وغادي نديرو الكركاع اللي كنا هرمشناه، وغادي نديرو 30 سكوند سون سانفيرس فيتاس 1. sans oublier le sens inverse. Vitesse 1. نصبو الخليط ديالنا في لي كاسات على هذا الشكل. أوب. وغادي نزينو الوجه بالتمر والكركاع. كونوا ديجا مسخنين الفران على درجة حرارة 180. ندخلو الكيكات يطيبوا. انا عندي شالور تورنونت كنشعل من التحت، شالور تورنونت كنخليهم يطيبوا ويتحمروا. ندخلهم للفران ونعاودو نتلاقاو. الكيكات من بعد ما خرجوا من الفران، يلا خرجتهم من الفران وما هادو حمرين. نخليوهم يبردوا فوق شي شبيكه ونعاود وندوزو للوصفه الماجيه. ندوزو دابا للبان بريوشي. لهاد الوصفه غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الخاص بالحلويات، 80 غرام ديال السكر سنيده، 80 غرام ديال الزبده درجه حراره المطبخ، شويه ديال الزنجلان للتزيين، 300 غرام ديال الحليب، بيضه اللي غادي نحتاجوها في الاخير بولا دوغور، 10 غرام ديال خميره حبيبات، شي شويه ديال الملحه. غير انا وكان انا هاد العجينه يعني 500 غرام ديال الدقيق، هاد لاباط انا غادي نقسمها على جوج. وحده غادي ندير فيها النص غادي ندير فيه لي بيبيت دو شوكولا، والنص الاخر غادي ندير فيه شي شويه النافع، واحد الخريشه ديال الزهر، ونزينو بالزنجلان. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو الحليب 300 غرام، و 10 غرام ديال خميره حبيبات رجعوا الميزان،
معلقه كبيره هي 10 غرام. 10 غرام. حيدوا الميزان، نسدو لو بول وغادي نسيليكسيونيو 2 مينوت، 2 دقائق على درجة حرارة 37 دوغري، فيتاس 1. فوالا. من بعد ما سخن الحليب والخميره غادي نزيدو 500 غرام ديال الفرينه، سكر وشي شويه الملحه، نص معلقه صغيره، صافي. غادي نخرجوا دابا لو مود بيتران. مود بيتران هي هاد السبوله اللي كاينه في ليكرون. انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا معايا. الوغ غادي نسيليكسيونيو 5 ديال الدقائق، غادي نخرجوا لو مود بيتران من هنا من ليكرون، غادي تخرج لكم هاد السبوله، وغادي نديرو 5 ديال الدقائق. ونعاودو نوطاو في هاد السبوله، نسدو لو بول دابور صافي، وندورو السيليكتور. دابا غادي يبقى يدلك، غادي يبدي يدلك. فاش كدوز 3 ديال الدقائق كنزيدو، فاش كتبقى 2 دقائق يعني كتفوت 3 ديال الدقائق، كنزيدو الزبده من الفوق شويه بشويه هذا الشكل. من بعد ما تدركات العجينه، انا غادي نقسمها على 2 كما قلت لكم. غادي نحيدها من لو بول، هذه غادي نرجعها للبول، وغادي ندير فيها معلقه كبيره ديال النافع وواحد الساشيه ديال الزهر باش نسموها، وغادي نرجعها تدلك واحد دقيقه. غادي نزيد شو توجور مود بيتران السبوله ونديرو 1 مينوت. فوالا، ها هي تخلطات بداك النافع وديك الساشيه ديال الزهر. غادي نديرها هنايا في هاد لو بول باش تخمر الخمره الاولى. صافي غادي نسدو على هاد العجينه ونخليوها تخمر الخمره الاولى. صافي غادي نديرو العجينه الثانيه وغادي نزيدو لي بيبيت دو شوكولا. فوالا
هما نزيدو لهم واحد دقيقه مود بيتر. من بعد ما تدلكات العطار غادي نخليوها حتى هي تخمر الخمره الاولى يا البات والشوكولا. تري بيان، غادي نخليوها حتى هي على جنب تخمر. من بعد ما خمرات العجينه ديالنا ديال البان بريوشي غادي نهبطوا العجينه غير شويه هكا، ما ندلكوهاش. فوالا حتى هي نوزنوا واحد 40 غرام، نديرو شويه تاع الزويته في يدينا باش ما تلصقش العجينه، ونديرو واحد 40 غرام. على هاد الشكل نحطوهم في اللاطه، نعاودو غرام. غادي نسالي انايا التشكيل ديال العجينه الاولى. نفس الشيء غادي نديرو البان بريوشي وشوكولا، حتى هو غادي نديرو كويرات فيهم 40 غرام. فوالا انا غادي نبقى مستمره تنسالي كاع العجينه اللي عندي. من بعد ما فاصونينا البان بريوشي غادي ندهنوه بيضه طربتها مع شي شويه الحليب وندهنوه. انا كندهنو جوج دهنات، كندهنو دابا كنخليه شويه على ما يزيد يخمر، عاد نعاود ندهنو الدهنه الزوجه وندير هذا اللي راني ندهن فيه غادي ندير فيه زنجلان، والزوج الثاني بالشوكولا غادي ندير فيه لي سكر غرانولي. انا غادي نسالي نخليه يرتاح واحد 10 ديال الدقائق ونعاودو نتلاقاو باش نشوفو التتمه. من بعد ما خمروا الخبيزات ديالنا، خبيز بريوشي الخمره الزوجه، غادي نعاودو نوليو ندهنوهم. فوالا اللي درنا فيهم النافع والساشيه ديال الزهر غادي نديرو فيهم زنجلان. صافي غادي نبقاو مستمرين هكذا نساليو، وغادي ندخلوهم للفران على درجه حراره 180 حتى يطيبوا ويتحمروا طياب الخبز. ندوزو للوصفه ديال المسمنات بالبوريسيما. بوريسيما اللي هو هذا هو الحليب المركز الغير المحلى. غادي نحتاجو منه 4 ديال المعالق كبار، 40 غرام ديال الزبده بدرجه حراره المطبخ، بيضه، 700 غرام ديال الدقيق، واحد خميره ديال الحلوى،
السميده الرقيقه الفينو اللي غادي نحتاجوها للتوراق، والزبده اللي نكونوا ذوبناها وخلطناها بالزيت حتى هي غادي نحتاجوها للتوراق ومليحه. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نديرو الماء 330 غرام ديال الماء، 330 غرام ديال الماء. غادي نسيليكسيونيو 2 مينوت باش نسخنو الماء، 2 مينوت à 37 degrés vitesse 1. سدو لو بول vitesse 1 ونخليو الماء يسخن. غادي نديرو هاد الساشيه ديال خميره الحلوه في هذاك الفينو اللي قلت لكم باش نورقو. نديرو ونخلطو صافي نحطو على جنب. هو هذيك الزبده والزيت اللي ذوبنا. من بعد ما سخن الماء نزيدو الدقيق والبيريسيما والزبده والبيض والمليحه وندلكو الكل 5 ديال الدقائق. فاش تدلك العجين تشكلو كويرات فيهم 40 غرام، ندهنوهم بديك الزيت والزبده اللي كنا ذوبنا ونخليوهم يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق، عاد نشكلوهم. من بعد مسمناتنا ما ارتاحوا غادي ناخذوا واحد الكويره، غادي بعدا ندهنوا لو بلون دو طرافاي الزبده والزيت على هذا الشكل. ناخذوا واحد الكويره هكذا ونطاليوها نسرحوها مزيان. على هذا الشكل. غادي ندردرو فوق هذاك الفينو اللي درنا فيه الخميره ديال الحلوه، ونزيدو شويه ديال الزيت مع الزبده اللي ذوبناهم، وغادي نبليو على هذا الشكل. كنظن كلشي كيعرف يدير مسمنات. فوالا انا كنوري المبتدئات كنبليو هكذا بهذا الشكل. نعاود ندير شي شويه هكذا كيعجبني كيجي مرق، ونعاودو نبليو على هذا الشكل. فوالا صافي، ونخليوها هكا على جنب. نزيدو واحد اخرى ثاني عاوتاني غادي نطاليوها بحال الاولى. على الشكل وندردرو تانيك
داك الفينو مع الخميره، شويه الزويته، وغادي نديروه هاد الاولى اللي صاوبناها غادي نصاوبوها نديروها هنا في الوسط على هاد الشكل صافي، ونسدو نطويو كما غادي نطويو الطويه العاديه. فوالا نزيدو هذا هكذا ونجمعو فوالا ونخليوها على جنب. غادي نستمروا نديروا نفس العمليه، غادي نبقاو نجيبوا وحده نطويوها ونعاودوا نديروها في وسط واحده اخرى، غادي نبقاو مستمرين حتى نساليو كاع الكميه اللي عندنا ونعاودوا نتلاقاو. من بعد ما سالينا وشكلنا كاع المسمنات غادي نبداو بالمسمنات الاولى اللي درناهم. انا ديما فاش كنصاوب نسمن كنصاوب وكنغطي، كندهنوا شويه عاوتاني لو بلون دو طرافاي، كنيطاليوها على هذا الشكل صافي، وكنطيبوها في شي مقله تكون ثقيله. فوالا هنا مسمناتنا وجدوا، هلا الشكل ديالهم. من بعد ما دابا غادي ندوزو الوصفه ديال الحرشه ديال لاخ كولينير ماروكان اللي غادي نحتاجو ليها 500 غرام ديال السنيده رقيقه اللي تكون من النوع الجيد، 30 غرام ديال السكر، كوبلي ديال الزيت نباتيه، 80 غرام ديال الزبده مذوبه، بيضه، معلقه صغيره ديال القهوه، واحد خميره ديال الحلوى، و 250 غرام ديال الحليب. انا غادي نحتاج هاد المول باش نفاصوني الحريشات، وغادي نعمرها بالجبن جبلي. نبداو على بركه الله. غادي نحلو لو بول وغادي نجبدو الميزان وغادي نوزنو 500 غرام ديال السنيده. فوالا حيدو الميزان. غادي نديرو الزيت النباتيه، معلقه صغيره ديال الملحه، الزبيده، نزيدو 30 غرام ديال السكر سنيده، نسدو، سيليكسيونيو 20 ثانيه على سرعه 4 20 سكوند. فيتاس 4. هو غادي نردو البول وغادي نزيدو حليب، بيضه، وخميره ديال الحلوى. نسدو، سيليكسيونيو 20 سكوند، فيتاس 4.
الميلونج كيكون على هذا الشكل. غادي نخليوه شويه على ما يشد في راسو، ونوليو نتلاقاو باش نفاصونيو الحريشه. لينا 10 ديال الدقائق. هنا شربات داك الحليب. غادي نهودها كامل في البلان دو طرافاي. من بعد ما نزلتها في البلان دو طرافاي غادي نحاول ندير كويرات من نفس الحجم على هذا الشكل. ناخذ شويه هكذا وندير كويرات على هذا الشكل. من بعد ما فاصونينا الكويرات غادي نسرحوهم هكا شويه. فوالا، وغادي نشدو المعلقه ديال الجبن جبلي ولا اي فرماج عندكم في البيت، وغادي نديرهم في الوسط هكذا، وغادي نجمعوا هكا القنيتات على هذا الشكل. فوالا صافي، ونوليو نعاودو نكوروها هكذا مزيان. فوتوها في السميده على هذا الشكل. هنا ونفاصونيوها بهذا المول. ها ونمشيو لها هاك، نقادوها هكذا. الا كان خاص شي سميده نزيدو الفوق ونقادوها. هالا من بعد ما سالينا لو فاصوناج غادي نهزوهم ونديهم يطيبوا في المقيله ثقيله. درنا حريشات بالجبن مسمنات بالبيريسيمون. ضروري تجربوا هاد المسمنات باسكو كيجيو بريوشي ومفشفشين ولذاذ. درنا كيكات صغار بالتمر والكركاع و بان بريوشي. هذا درنا فيه النافع والزهر، وهذا درناه بالشوكولا. نتمنى يعجبوكم الوصفات. كنتمنى تردوا عليا الخبر في التعاليق من تجربوهم. خليت لكم الراحه، الى اللقاء.